السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله، غادي نحضر معكم ال beignet بالقرعة الحمراء او اليقطين. بسم الله، غادي ناخذ 300 غرام ديال القرعة منقيه، كنقيها وغادي نديرها في هاد الشبيكه هادي. كندير الماء في كاسرول وكنديرو يتفور، لان القرعة معروفة دغيا كطيب. كنغطيها كنخليها كطيب، ها هي وجدات صافي. غادي نمعسها بحال هذا الشكل هذا ونخليها حتى كتبرد. بسم الله، غادي ناخذ هنايا البيض، 3 ديال البيضات، قريصه ديال الملحة، معلقه ديال الفاني، معلقه غير صغيرة، وغادي نضيف 80 غرام ديال السكر، وجوج معالق ديال الزيت. 130 ملي ديال الحليب، غادي ناخذ هنايا عندي 240 غرام ديال الدقيق، كنزيد لهم خمارة ديال الحلوى، بعد ما خلطت الخليط كنزيد له القرعة او اليقطين، صافي. نتوما كتشوفوا القوام ديالو كي داير. كناخذ مقلة كندير فيها الزيت، وكناخذ هذا المول هذا كندير له حتى هو كذلك الزيت، كنغمسو في الزيت. كنكب فيه الخليط، صافي، وكنكب فيه الخليط ديالنا. ما كنعمروهمش لان باش ما تطلع ليناش بزاف، كنديروا غير هذا القياس هذا. نتوما كتشوفوا كيفاش تنفخوا من بعد ما كنبقى نكب عليهم الزيت من الفوق. وكنعاود نقلبهم، ولكن ما كنعطلهمش بزاف، دغيا كنحيدهم لان راهم اصلا طايب النص طايبه ديالهم من الوجه. صافي هما طابا، نتوما كتشوفوا كيتحمروا. كناخذهم كنميلهم بحال هكذا، اللي فيهم شي زيت كيتكب منهم. كيطيبوا كيجيو هشاش بزاف من الداخل، كيجيو مجعبين. هانتوما الشكل ديالهم. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، والى اللقاء الوصفة اخرى ان شاء الله باذن الله.